بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، مرحبا بكم في سلسلة صوت الإيمان. في هذه السلسلة نتحدث عن الإيمان الحقيقي، وكيف نقوي علاقتنا بالله سبحانه وتعالى. سنتعلم معا من القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ونتأمل في قصص الصحابة والصالحين ليزداد إيماننا ويطمئن قلبنا وينشرح صدرنا. تابعونا في هذه الرحلة الإيمانية، نسأل الله أن يجعلها سببا للهداية والنور. الحلقة الأولى: ما هو الإيمان؟ في هذه الحلقة سنتكلم عن معنى الإيمان ومما يتكون وكيف نقويه. الإيمان في اللغة يعني التصديق، وفي الشرع هو تصديق بالقلب وقول باللسان وعمل بالجوارح. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إمامة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. فالإيمان ليس كلمات نقولها فقط، بل هو عقيدة تسكن في القلب وتظهر في الأقوال والأفعال. والإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، فكلما تقرب العبد إلى ربه بالصلاة والذكر والقراءة والصيام ازداد إيمانه واطمأن قلبه، وكلما بعد عن الطاعة واقترف الذنوب ضعف إيمانه ودخل في قلبه الضياع والقلق. فالإيمان حياة القلب ونور الروح ومفتاح السعادة في الدنيا والآخرة. إن شاء الله العزيز، في الحلقة القادمة سنتحدث عن الإيمان بالله ومعناه، وكيف يغير حياتنا، وكيف نقويه في قلوبنا. والسلام عليكم ورحمة الله.